الملحقات اللي مع الساعة، الشاحن والكتالوج وشاشة الحماية. أول حاجة هنا في زرارين، واحد بتاع الرجوع وده زر التشغيل الباور، وهنا في مخرجين للصوت، واحد للسبيكر وواحد للميكروفون. هنا مكان الشاحن، تمام، وهنا بيتحط شريحة نانو، بسم الله، وهنا مكان الشريحة، وده بيحسب عداد ضربات القلب، وهنا عدسة الكاميرا. بالنسبة للساعة وزنها 78 جرام، المعالج بتاعها 1.3 جيجا هرتز، نظام التشغيل بتاعها اندرويد 5.1، دقة الشاشة 320 في 240. أول حاجة في خلفيات كتير، لو حبيتوا تغيروا خلفية تضغطوا ضغطة مطولة زي كده وتختاروا أي خلفية تانية، تمام. ادي التطبيقات زي ما انتم شايفين كده باللغة الإنجليزية. عايزين نغير اللغة، أول حاجة نعملها نخش على الضبط language، تغير اللغة. شوفوا في لغات كتير ومنها اللغة العربية، يبقى دي ميزة مهمة إن هو يدعم اللغة العربية. ودلوقتي نبدأ نتعرف على الساعة من جوه. أول حاجة لو عايزين نجيب الطقس نرفع الشاشة زي كده، وبننزل الشاشة بنشوف من هنا الوقت والتاريخ واليوم، وكمان الشبكة وحجم البطارية. هنا في الأيقونات اللي موجودة في كل الهواتف الذكية، لأن الساعة كمان تدعم الواي فاي والبلوتوث. تحديد الموقع الجي بي اس، كمان وضعية عدم الإزعاج، ولو عايزين تخلوا الساعة فايبريشن أو سايلنت. هنا كمان عداد الخطوات. من هنا من على اليسار بيكون في نوتيفيكيشن الإشعارات، ومن هنا بيكون في التطبيقات الموجودة في الساعة. الساعة تدعم جهات الاتصال، تدعم اتصال واستقبال المكالمات، تدعم إرسال واستقبال الرسائل. هنا كمان في التقويم، وهنا المتصفح والإعدادات. طبعا شكل الأيقونات اتغيرت لأني غيرتها من اب ليست. في 2 شكلين، الشكل اللي انتوا شفتوه دلوقتي والشكل العادي، تمام. من الحاجات كمان المهمة اللي موجودة في المعارض، تقدروا تحتفظوا فيها بالصور والفيديوهات، لأن ذاكرة الساعة ما شاء الله حلوة. الذاكرة الداخلية 16 والذاكرة العشوائية 1 جيجا. الكاميرا كمان تصويرها شوية يعني يمشي حاله. هنا كمان في منبه، لو تحبوا كمان أوريكم صورة بالكاميرا. ودي صورة أخدتها بالكاميرا الساعة. هنا في الصحة اللي هي عداد الخطوات وكمان معدل ضربات القلب. وهنا مدير الملفات والموسيقى. حالة الطقس، البحث، كمان الساعة تدعم البحث الصوتي. فيها متجر جوجل بلاي، نزلت منه تطبيقات لو تحبوا. شوفوا كأنها جوال عادي، تقدروا تنزلوا التطبيقات اللي انتوا عايزينها. كمان تدعم البحث عن الجوال عن طريق الساعة. كمان فيها جي بي اس لتحديد المواقع. شوفوا فيها خريطة لو عايزين تحددوا موقع، لو عايزين تشوفوا أي حاجة، تمام. وهوريكم مقطع فيديو على اليوتيوب عشان تشوفوا عملي الصوت، وكمان تشوفوا انها بتدعم تشغيل التطبيقات. وده مقطع فيديو ليا لمراجعة ساعة السلام كانجوير. عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كلكم طيبين وبألف خير. مرحبا بجميع الأخوة. طيب تشوفوا معايا هنا حاطة الميموري، ولو جيتوا الناحية التانية تلاقوا الشريحة. وبالنسبة لسلبيات الساعة، لا تدعم الذاكرة الخارجية، ليست ضد الماء ولكنها مقاومة للماء. الحاجة اللي تعتبر ميزة وعيب في نفس الوقت هو كبر حجم الساعة. رابع حاجة البطارية. طبعا الساعة لسه جديدة معي، هجربها اليوم وبعد كده هكتب لكم كم قعدت معايا بالظبط. ومن هنا يكون الفيديو بتاعنا انتهى، ان شاء الله يكون عجبكم. ولا تبخلوا علي بالاشتراك بالقناة واللايك وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم اشعار بكل فيديو جديد. ويهمني رايكم في التعليقات، واقول لكم مع السلامة.